أعتقد بأن لاعبي الاتحاد في تطور مستمر. مباراة كأس السوبر كانت تحتمل الفوز أو الخسارة. قدمنا جهدا كبيرا آنذاك رغم الظروف التي مرت علينا. آخر 10 دقائق في مباراة الهلال هي بمثابة حادث أتمنى أن لا يتكرر مجددا، وأرسل عبركم رسالة محبة إلى جماهير الاتحاد. أحترم آراءهم بعد تلك الخسارة. سيطرنا على أغلب مراحل المباراة وقدمنا أداء رجوليا وتقدمنا حتى ما قبل النهاية ب12 دقيقة. الهلال عاد بقوة من كرات ثابتة وسبب ذلك إحباط لدى اللاعبين، وهو ما جعل النتيجة تزيد وسط محاولاتنا للتعويض. سنستفيد مما حدث في تلك المباراة. أحترم كل الآراء وانتقادات المحللين والإعلاميين. الجميع لديه الحق بإبداء وجهة النظر حتى لو لم أتفق معها. التبديلات التي جرت أمام الهلال جاءت بعد مشاورة مساعدي وللسيطرة على وسط الملعب، فلو كانت النتيجة عكس الخسارة ربما لم ينتقدوا ما قمت به. الهزيمة أمر يحدث في كل مباراة. مجرد التفكير بأن مبروك زايد يتحمل أي جزء من الخسارة أمام الهلال أمر يؤلمني شخصيا. سألت مبروك بين الشوطين إذا كان قادرا على الاستمرار وأكد لي ذلك، وكانت له تصديات قوية أمام الهلال منعت عدة أهداف. أنا سعيد بأداء المحترفين الأجانب حتى الآن، وتميزوا بسرعة التأقلم في البلاد ومع زملائهم فنيا. أعتقد بأن أداؤهم ممتاز نظرا لمشاركتهم بوقت متأخر مقارنة بلاعبي الفرق الأخرى الأجانب الذين بدأوا الموسم منذ الجولة الأولى مع أنديتهم. Creo que nos están aportando muchísimo, nos están enriqueciendo mucho y es más, creo que ahora mismo